السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen، رافع معكم. Donc جيت ندير لكم واحد الفيديو parce que الناس تهضر هكذا جهلا بلا ما تعرف، c'est-à-dire كاين اللي يخبيو الحقيقة، اللي عايشين معنا هنايا ولا في l'Europe ولا يخبيو الحقيقة، ولا surtout اللي عايشين في كندا. انا باش نهضروا على كندا، كاين ناس يقول لك نتوما قاعدين في الدار والدولة تاع كندا تمد لكم 2000 دولار. با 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 با، information مهبوله هذه، simple، très simple، يعني très très simple. تسمى الدولة الكندية تصدق علينا حنايا قاعدين في الدار 2000 دولار يا اخي هكذايا. وهاد الهضرة هذه ما كاش واحد corrigea ها، c'est-à-dire اني نشوف الناس دير les vidéos وتقول لك هذه دولة، هذه دولة، الدولة تاعكم فاشلة ما عطيتكمش دراهم، هذه الدولة شوف تقعد في الدار تمد لك 2000 دولار les étudiants. لا سبحان الله يا incroyable. لحقت حتى لوين؟ لحقت حتى علي بالحاج. تبعوا علي بالحاج راه يقول، تبعوا هبل. وتسعة. شوف هبل هبل يحوس على الدراهم يا. شوف شوفوا الله يرحم والديكم الجهل وين الحق. الحزمة إلى تقديم 100 1200 1200 دولار لكل أمريكي. لا حول ولا قوة إلا بالله. راهم قريب 400 مليون. أمريكا لا قريب 400 مليون تمد لهم كل أمريكي ها يكسب أقل من 75,000 دولار سنويا، و500 دولار لآباء كل طفل. 500 دولار لكل طفل، الأولاد والآخرين. حنايا راهم الآن كاين أطفال ما عند نساهم، بالك مطلقة، بالك ما عندهاش، بالك الخدامة عطلتوها على الخدمة نتاعها، ما عندهم هاد باه تشري ال couche واللحية. انتم مجرمين، انتم مجرمين. شوف انتم مجرمين. شوف يعني le raccourci هي في الجزائر، c'est sûr que لازم نسيبو une solution parce que la solution n'existe pas. Pourquoi n'existe pas la solution؟ هنا نهضر كندا، ما نهضرش امريكا، انا نهضر كندا. حنا هنايا هاد الدراهم اللي يعطوهم لنا ماشي دراهمهم، دراهمنا حنايا، دراهم الشعب الكندي. Parce que حنا هنا نخلصوا les taxes، نخلصوا les impôts، نخلصوا les taxes sur كيما يقول لك sur les maisons اللي عندنا، نخلصوا كلش. Attention، هاد الدراهم منين يجيبوهم؟ عم بالك الدراهم راح يجيب من جيبو يعطي لك، ماهوش يصدق علينا. قال لك قعدوا في الدار ما تخدموش، بصح حنا دراهمنا des années وحنا نخلصوا les impôts، نخلصوا l'assurance chômage، نخلصوا تاع السبيطار، كاين des cotisations toute l'année، نحيونا les cotisations من les fiches de paie تاعنا à la source. شوف ينحي لك à la source، تبعني مليحة، هذا اللي يخدم عند الناس، ينحي لك à la source. كل produit تشريه تخلص عليه une taxe تاع 15% هكذا. هنا في الكيباك تخلص على الكيباك، تخلص la taxe تاع الكيباك TVQ، وتخلص نتاع TPS و TVQ، TPS تاع ال fédéral و TVQ تاع هكذايا. باش تشوف يعني نخلصو deux taxes في كل produit يشريوه، تخلص 15%. تشري حاجة ب 1000 دولار تخلصها 1150 تاع les taxes، وتخلص les impôts ديالك، تخلص les impôts sur la richesse، تخلص كلش كلش كلش. شوف نبيع لك طوموبيل، نجي نبيع لك طوموبيل ب 10000 دولار نخلص 1500 la Société automobile du Québec هكذايا. Donc هاد الدراهم ماشي دراهم تاع الدولة الكنديه، دراهم تاع الشعب الكندي. علاش؟ Parce que عندهم un système d'impôts، un système de taxes، un système d'intérêts مع les banques. انت غدوه تروح تشري طوموبيل مثلا تسوى 20000 دولار، تخلصها بالعقل بالكريدي، الطوموبيل هذيك البنك يخلصوها ال concessionnaire، بصح انت تخلص عليها la taxe، تخلص عليها l'intérêt. ال concessionnaire يخلص l'impôt عليها الدولة، والبنكه تخلص عليها l'impôt الدولة، وانا نخلص la taxe عليها. C'est-à-dire c'est une économie qui roule. سما ال matériel ماهوش ميت، دار مبنية دخل دراهم، ماشي قاعدة هكذاك figée ما تدخل والو. تبني دار تسكن فيها الغاشي، الغاشي اللي خلصوا الكرا ما عندهم لا la taxe، ما عندهم لا la taxe de ville، ما عندهم لا taxe scolaire، ce qu'on appelle la taxe scolaire، ما عندهم والو. في الجزائر تخلصوا les impôts؟ في الجزائر ما تخلصوش les impôts. عندكم un système تاع تشري دار مثلا à crédit وتخلصها من بعد البنكه، تخلص البنكه تاع ب l'intérêt، وعلى هذيك الدار هذيك تخلص انت الدوله، la mairie تاعك تخلص من les taxes. ما عندناش هذا ال système. تسمى les Canadiens دراهم هادو 2000 دولار ماشي تاع الدوله، جابتهم من البترول وتخلصنا، ولا جابتهم من Bombardier اللي يخدم الطيارات وكذا تخلصنا، ولا تجيبهم من عند، non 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 non، ولا من عند Hydro-Québec تاع الغاز وال électricité، هادوك ينحوا واش يربحوا الدولة من هادوك يعطوا لك. Non، c'est faux هادية، راكو غالطين. ماهوش صدق علينا يا الخاوه، هادو دراهمنا. Chômage، ينحي لك ال chômage من fiche de paie تاعك، وكي تروح demander chômage عن بالك يعطيه لك اوتوماتيك؟ لازم يكون المعلم تاعك حاوزك، وعلاش حاوزك، ولازم انت تكون عندك الحق، ولا هو parce que ما عندوش خدمة يقول لهم انا حاوزتو parce que ما عنديش خدمه، خلاص، باش يعطوك les impôts تاعك. و même لو كان تكون خدام وخلص les cotisations تاعك كيما لازم، par exemple 1200 heures، يقول لك باش تدي chômage، تقول له خلصت 1200 heures، يقول لك بصح ماشي انت اللي حبست الخدمه. المعلم تاعك ويقول لك انت حبست الخدمه، ماشي انا حاوزتك، ما تديش chômage. ما تقول له خلص، ما على باليش بك، وتكون خلص مده 5 سنين لا حبيت كاع، y a pas de problème، ما يعطيلكش. لازم يعطيك même cotisé، بصح يعطيك ال chômage هذاك يعطيه لك كي تكون عندك عذر تاع الصح وتروح تحوس على الخدمه. من داك يبعثوا لك، بعث لنا وين رحت تحوس خدمه، وين postulé ت، ما postulé تش، علاش ما لقيتش خدمه، يتبعوك. هذا c'est tout un système élaboré. واش بيكم؟ حنا في الجزائر عمرنا ما درناه من 62. في الجزائر اللي يخلصوا les impôts غير الناس اللي خدامين عند الدوله، عندهم fiche de paie، c'est tout، يدير لهم à la source. اما تاجر ولا الدار اللي عندك ولا الطوموبيل ما تخلص والو، tu paies rien. L'essence subventionnée، الحليب subventionné، الفرينة subventionnée، كل subventionné. واش من l'impôt راك تخلص؟ واش من taxe راك تخلص عليها؟ اللي طفاء غير البترول، البترول يخلصوا به كلش. القرايه، les universités باطل، سبيطار باطل، la police تخلص منه، Air Algérie تخلص منه، les joueurs تاع football يخلصوا منه، الغاشي كاع يخلص من البترول هذاك. الغاشي ما ي cotiser ش. ماشي la faute تاع الشعب، c'est certain، parce que c'est l'État اللي ما دارش هاد القانون هذا من بكري. كي استقلينا في 62، الشعب ما عندوش، فقير وكذا، معليش، obligé توكلو وتشربو وتقريه باطل وكذا. بصح à un moment donné باش تبني دولة لازم كاع نحطو la main à la pâte. هاي صارت pandémie كيما هذه، ما كاش دراهم، حنا هنا كاين دراهم. وكي يقول لك 400 مليون ماريكاني كاع يمدلهم، c'est faux. ماشي 400 مليون كامل هنا، ماشي كامل يدو، كاين اللي ما يديش، c'est des critères، كاين اللي ما يديش. Donc هذه كذبه، هذه كذبه هذه. Faut تعرفوا علاش نقول لكم انايا. تقول لي انا يروحوا كاع نحي النظام، نقول لك انا d'accord معاك، بصح كيفاش راح؟ Est-ce que راك capable انت غدوه ت informatiser كاع le revenu algérien، دير les impôts تاع الصح، وتقولوا تخلص les impôts تاع درع، وتخلص les cotisations تاع درع، وتخلص كلش تاع درع؟ عندك دار تخلص عليها خويا العزيز. شوف transport تاع الدراري مثلا، سمعت خطره بزاف ناس يهضروا كيفاش les enfants ما عندهمش transport، ما عندهمش كذا، ما عندهمش كذا. هنا تخلص ce qu'on appelle une taxe scolaire. تروح تشري دار في حومه نتايا هكذايا، عندك la taxe تاعك تاع الدار كي تشريها par exemple تخلص عليها une taxe complète. تشريها 100000 دولار تخلص عليها 100 و 115000 دولار تخلصهم taxe برك. هذه هكذا، هذه ال taxe الاولى هذه. واش عندكم بعد؟ عندك les assurances تاعها، عندك كاع تخلصهم هذا، وتخلص ce qu'on appelle la taxe scolaire chaque année، تخلصها واحد 300 دولار، 400 دولار في العام. تقول c'est rien du tout، بصح يا سيدي مليون يخلصوا عليه، عندهم ديور هنايا. هذيك باش يديروا transport دراري. يقول لك même لو كان ما عندكش دراري تخلص هذيك la taxe scolaire. علاش تخلص la taxe scolaire هذيك؟ يقول لك parce que انت في حياتك تسحق médecin، تسحق un ingénieur، تسحق un plombier، تسحق un électricien، تسحق n'importe qui ولا. تسمى انت تسحق واحد اللي قراه ال système scolaire، donc tu payes pour le système scolaire. شوف العقلية كيفاش، c'est toute une organisation. ما تقدرش هنا في مونريال par exemple تحط في الزنقة حاجة وتبيعها هكذاك، impossible. واش بيك مهبول نتايا؟ يجي لك يقول لك تقشك تخلص procès. شكون اللي قال لك حل تبيع لهنايا؟ كلش م contrôlé، كلش م contrôlé. ما تنجمش تخدم من راسك انت بك هكذايا. حنا في الجزائر عندنا غير l'informel برك، الناس اللي تخدم تحت طابله، دراهم الكاش اللي في الديور اللي ما يدخلش les banques، ربي على بالو به. وهذه سرقه، هذه سرقه، هذه c'est un vol. هنايا لو كان تخدم تحت طابله تجي خزر فيك كاع الطلبه، راك عايش بدراهم، يقول لك. هاد الطريق وهاد ال jardin وهاد la piscine وهاد الشيء كامل بدراهمي هنايا. انت ما راكش خدام. يجي profiter، وكاين يجي profiter، يدي l'aide sociale ي profiter. كلش كلش هنا calculé، كلش كلش محسوب، كلش م contrôlé، كلش. ما تقدرش تبيع حاجة بلا facture، impossible، مستحيل. كيما شفت انا ال ministre تاع ال commerce هذاك حبط لهذوك صحاب الخضرة، قالوا تحب نطبق عليك القانون ن demander لك la facture. Est-ce que يحب تطبق عليه القانون؟ لا لا، انت تطبق القانون ماشي لو كان تحب. طبق القانون ماشي لو كان تحب. ايه، اعطيني facture، عندك facture؟ ما كاش facture، saisis السلعه، تربح. باش يتعلموا يخدموا بلا facture. بصح هذه c'est toute une organisation، ما تقدرش ديرها دركا، لازم خدمه. Est-ce que مور كيطيحوا كاع هادو ما تقدروا، ما كان حتى واحد chef de parti، président ولا اللي يحب يقول يحكم البلاد يصارحكم بهذه الصراحة هذه. لو كان ما ديرش un système تاع الخراج كيما يقولوا les impôts bien structuré و les cotisations، chômage، السبيطار، les taxes scolaires، les taxes de ville، les taxes les produits كامل، ما عندكش fonds. l'État ما عندوش fonds، ما يقدرش يكون عنده fonds. Donc بركاو من الجهل هذايا، بركاو ما توهموا الناس في الجزائر وتطبقوا لهم في قلبهم. قال شوفوا هما عايشين في كندا يدو 2000 دولار. على انا 2000 دولار ال salaire تاعي في كندا في شهر. كاين ناس يدو اكثر من 2000 دولار في الشهر، bien sûr كاين معمرة كاع ويطيح 2000 دولار. الناس كاع عندهم كريديات مع les banques، تاع طوموبيلات، تاع les meubles، تاع كذا، عندهم كاع كريديات. Chaque mois يلحقوا les factures، تتفاهم مع البنكه، c'est pas الدوله. تعيط la banque يقول لك OK، نديرو لك un retard de paiement de 4 mois par exemple، 4 شهور ما تخلص les mensualités تاعك. بصح هذوك ال4 شهور من بعد يزيدوهم لك في ال contrat ومن بعد وتخلص عليهم des intérêts، ماشي تخلص برك هكذا، تعطي لهم les intérêts عليهم. وهذه 2000 دولار اللي يعطي لك ينحي لك منهم l'impôt، تخلص عليهم des impôts كاع. واش بيكم يا ناس؟ Incroyable. Bon، الناس اللي في الجزائر ما يعرفش يبعث لي يقول لك معليش، c'est pas un problème. ولا كيما علي بالحاج حمار هكذايا، هذا عمره ما يعرف لا les impôts ولا خدم في حياته كاع، عمره ما خدم، عايش غير قبه من عند الغاشي صداقات. واش يعرف les impôts هذا ولا facture ولا fiche de paie؟ هذا حياته كاع هو يعيط. Donc هادشي هذايا لازم الانسان يعرف وما يكذبش على الجزائريين. Au contraire، هادي تعطينا نظره l'avenir. قال OK، هذا مشكل هذايا، لازم يكون الناس disciplinés. قال OK، les impôts نخلصهم هذوك les impôts، ماشي les impôts يعاودوا يقولوا لي en cas de problème نعمروا les caisses تاع l'État. تقول لي كاين سراقين في l'État، نقول لك je suis d'accord معاك، انا متفق معاك، لازم تكون une rigueur في la gestion، c'est normal، c'est tout. على بالكم باللي شوفوا Revenu Canada ولا Revenu Québec، parce que هذا اللي يعطيه c'est ال fédéral، ce n'est pas le provincial. ال provincial ما يعطيكش، يعطيك le fédéral هكذايا. Le fédéral هذا c'est كاع les impôts اللي طمهم عنده، يخلص une partie لل fédéral، ال fédéral يعاود يقسم على les provinces. هذا ال programme هذا c'est un programme fédéral، donc c'est des impôts، ce n'est pas de l'argent اللي راح يصدق عليا. Et en plus c'est pour soutenir l'économie تاعو كاع، parce que l'économie راهي en chute libre. هادو les usines كاع اللي يغلقوا والناس اللي تنقص la consommation، les restaurants مغلوقين، les usines مغلوقين، كلش مغلوق. كيفاش يسوتنيهم باش يحلوهم من بعد؟ Sinon يكوليو يديروا faillite. لازم يخلص لهم الخدامين تاعهم. Eh oui، لازم يخدموا الخدامين تاعهم. تروح restaurant مثلا عنده 10 les cuisiniers، les serveurs وكذا، شكون راح يخلصهم هادو؟ هو غالط، ما كاينش باش يخلصهم، يخلصوهم l'État باش غدوه كيعاود يحل عنده خدامين. Mais obligé يخلصهم هو. Pourquoi؟ Parce que هو لو كان يدير faillite هاو تولي الناس chômage، ما يخدموش. وين يروحوا؟ يروحوا يحفروا في ال chômage. عنده ال droit، غلقوا، يروح يحفر من ال chômage، وال chômage تفرغ لهم les caisses. C'est tout un système هذا. شوفوا هذا Revenu Canada هذا ولا Revenu Québec، c'est des institutions très puissantes، اكثر من ال gouvernement. شو يتبدل ال président، يتبدل ال premier ministre، يتبدل واش حبيتو، بصح هادو c'est des institutions صحاح. C'est-à-dire حنا في الجزائر une institution كيما هادية تاع revenu لازم تتبنى، تانفورماتيزا، وجميع حاجة تخلص عليها، parce que راك عايش تحكم. مثلا انت تحكم la mairie par exemple، هنايا تجي dans une circonscription par exemple، تصيب une mairie مثلا، هذيك الحومه هذيك تلقى فيها ال jardin، تلقى فيها الناس ينقيو ال gazon، تلقى الناس اللي يرفدوا الزبل، تلقى كاع les services، piscine، bibliothèque. منين يجوا دراهم هذوك؟ منين هذوك يجوا؟ من عند الناس اللي شاريين ديور. هما اللي يخلصوا les taxes ويخلصوا les taxes تاع la ville, on appelle les taxes de ville, ce qu'on appelle. كل دار تخلص عليها, ça dépend la grandeur تاعها, بين 2000 3000 حتى 6000 دولار 7000 دولار تاع les taxes. احسب شحال كاين هذوك الدراهم يروحوا la mairie. ما يستناش الدوله تمدلو ال budget كيما في الجزائر، الدوله تجيب واش عندها من البترول تعطي له ال budget، ما كاش budget راح كلش. C'est ça qui fait tourner une économie dans une mairie. اللي ساكنين في هذيك الحومه هذيك هما اللي يخلصوا. تولي la mairie تسمى غدوه كي ينوض يقولوا دراهمي، تسمى صح دراهم، ماشي تاع البترول ولا دراهمي، دراهمي انا راني نخدم وراني نخلصك، نسحق service ديال تعيط له تجي يجري. C'est pas comme ça qu'on construit une nation. ماشي بالكذب، ما نقدروش نبنوا بلاد بالكذب. كان ماشي كورونا فيروس هذا وهاد المصيبه هذه، un gouvernement tout de suite خو بدل la billetterie tout de suite, tout de suite بدل la billetterie، نعاود ناسبيري كاع دراهم وندير un système d'impôt. C'est la première des choses في دوله اللي تحب ترفد روحها، لازم un système d'impôt صحيح. تبيع تخدم دير registre commerce، ما تحكي لي والو، دراهمك تشري بالفاكتوره تخلص بالفاكتوره. سيب سلعه عندك ما عندكش فاكتوره نسيزيها ونعطيك procès باش يتعلموا كاع يمشوا ب la facture. L'argent électronique, c'est-à-dire les cartes de paiement في كاع les magasins partout باش تكونترولي le cash تكونتروليه. C'est comme ça qu'un pays devient riche. باش الناس تولي صح تخدم، الناس على بالو بلي يخدم يقدر. حنا جيت تهضر معاه يقول لك هذه لا يجوز ضرائب، هذاك الشيء دار ربا، هذه يحبسك كاع ما دير والو, rien du tout, tu fais rien، تحبس. ومن بعد يقول لك يعطوا في الامريكان 1200 دولار، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله يا خوتي، il faut تعرفوا الحاجة قبل ما تهضروا. دراهمي دراهمي هذوك ماشي دراهم تاع تريدو ولا تاع الدولة، c'est mon argent, des années وحنا نخلصو jamais دينا. ودوك يرمي عليك 2000 دولار ويحبس لك الخدمة تاعك باك تربح أكثر. وهذه كاين ناس يهضروا عليها هنا بزاف في الكيباك. شوف شحال دخل les impôts، شوف كندا. شوفوا يا خوتي، شوفوا باش تكونوا تعرفوا، ما تكذبوش، ما تكذبوش على الناس يا الصح، ما تبنوش بلاد بالكذب، jamais تبنوها بالكذب والجهل. Où vont vos impôts à Ottawa? Près de 333 milliards en dépenses. شوف 333 مليار تاع les impôts، على بالكم وشنو ولا ما على بالكمش؟ Est-ce que vous vous rendez compte؟ 333 مليار دولار غير les impôts. Tu vois? À 2 jours du vote qui désignera le prochain gouvernement fédéral, nous vous présentons un portrait d'ensemble des dépenses du gouvernement du Canada. Ce sont près de 333 milliards qui proviennent de vos poches, qui ont été dépensés au cours de l'année financière, qui s'est terminée au 31 mars 2018. Un montant qui augmente constamment et que vous vous apprêtez à confier à un nouveau gouvernement. دراهمكم اللي راح تعطوهم ال gouvernement ها وين راهم يروحوا. Bien sûr دراهم خو، بصح ما يروحش يحاسب هو ال gouvernement على البترول تاع البرتا ولا على Bombardier ولا على Hydro-Québec. واش راهم يدوا واش راهم يديروا، هادو دراهمهم دراهم الشعب. Tu vois? Deux des principaux partis, le Parti libéral et le nouveau Parti démocratique, NPD, proposent de dépenser plus et de poursuivre les déficits budgétaires, alors qu'un autre parti, le Parti conservateur, promet de dépenser moins pour éliminer le déficit. Tu vois, programme كيفاش نديرو les partis politiques ضربوا على ال programme تاع l'économie ونحطوا les impôts وما نحطوهمش، ب les impôts هادوك ينحوا يخلصوا la justice باش تولي une justice libre، تسمى دراهم تاع الشعب ماشي تاع الدولة. باش دير une justice libre لازم يكون عندها دراهم تاعها libre. ما تقدرش دير une justice indépendante في بلاد هو الدراهم تاعها ي dépend du pétrole اللي حكمته الدوله وسوناطراك، ما تقدرش، tu peux pas. À moins تكون عندك ناس. حنا الجزائر لازم دوك لازم la rigueur، تربيه، discipline، لازم un État autoritaire، autoritaire تاع الصح avec des gens honnêtes à la tête. وكي يقول لك autoritaire ماشي مع الشعب برك، autoritaire مع الشعب ومع les dirigeants. تغلط نفلقك، نعطيك تجيري un secteur تغلط نفلقك. كي يقولوا autoritaire ماشي حقر الشعب ولا كيما تخمو نتوما، non، autoritaire discipline خو. كي يقول لك تبيع ب la facture تبيع ب la facture. كي يقول لك تدخل دراهمك للبنكه تدخل دراهمك للبنكه. فهمتوا شنو باش تبني بلاد؟ هادي نقول لكم انايا. كنت contre الحراك، ماشي contre الحراك. انايا على بالي بلي مور الحراك واتحاد ال gouvernement ما تقدروش تجيريو البلاد، ما عندكمش هاد la culture، elle est pas، ما كاش في راسكم هاد الثقافة هادي، ما تيكزيستيش عندنا malheureusement. Mais ماشي la faute تاع الشعب، attention، انا نقول لك ماشي la faute تاع الشعب. الشعب وين يعرف؟ لو كان جات دولة منظمة تاع الصح لو كان الشعب راه منظم. Donc لازمنا دولة منظمة تاع الصح و virulente، تغلط نعوجك هنا، يبعد لك دير les impôts تاعك. كاين la période تاع les impôts، mois d'avril، الغاشي كاع يديبوزي les impôts تاعو، تلقانا كاع نجرو عند les comptables باش نديرو les impôts. تغلط retard تاع سمانه يضربك 500 دولار pénalité، 500 تخلصها pénalité. في الوقت نقول لك نعطيك الشهر باش تخلص les impôts تاعك، dépasser الشهر تخلص 500 دولار pénalité. فهمتوا؟ باش تبني الجزائر راهي خدمة كبيرة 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 كبيره، ما راهيش سهله. الانسان لازم يكون موجد، يكون على بالو بلي عنده حقوق ديالو وعنده الواجبات تاعو. حنا نسمعوا في les manifestations غير الحقوق الحقوق الحقوق، والواجبات تاعك تقبل بهم؟ تقبل انت ما زيد نقبل منك الكاش، جيب لي الفاكتوره ولا ما كاش؟ تقبل انت كل عام نبعث لك برية تجيب لي les impôts تاعك تبعتهم لي؟ تقبل انت تخلص على كلش، دارك والطوموبيل وال taxes وكاع؟ تقبل؟ Est-ce que تقبل هذا الشيء؟ تقول لي ما نقبلش، نقول لك ما عمركم ما تبنوا بلاد، parce que ما كاش دراهم. هكذاك يطيح البترول خليه يطيح على روحو، s'en fout، طاح البترول ما طاحش البترول ما ديرونجيناش، عندنا دراهم، دراهم تاع الشعب يكوتيزي، و avec une institution très très bien organisée كيما هنايا هاي puissante تاع الدوله. واش بيه puissante؟ Revenu Canada هو اللي عنده دراهم. واش بيه؟ تسمى هو يقعد toujours، يتبدل ال président ما يتبدلش، قاعد هذه l'institution تقعد هي، la justice كاع مبنية خلاص. تجي نتايا بالك زيد دير ونعطيك دراهم وين تحطهم انت تدبر راسك وين تحطهم وكذا، بصح نحاسبوك. Président يخلص، la reine Elisabeth تخلص l'impôt تاعها، la reine Elisabeth تخلص l'impôt تاعها وتخلص l'impôt sur la richesse. هذوك الشاطوات اللي parce que مع الاول ما كانش تخلص واحد الوقت، بعد قالوا لها كيفاش علاش ما تخلصيش انتيا؟ قالت لهم OK، ولا تخلص les impôts تاعها. Parce que علاش؟ ما تنجمش تهضر، الشعب يخلص تخلصي انت. انا شعبية كيما حنايا. هذه هي. شوف هذه الثقافة هذه اللي ما عندناش، اللي ما نقدروش. لازم نخمو بلي c'est pas facile باش تبني بلاد، ماشي غير طيح زعما عصابة كاع يطيحوا كما تقولوا يروحوا كاع ودير un gouvernement civil، تسمى خلاص الحرية كلشي يمشي خو راك داوت بيطالي. انا لو كان زعما غدوه نولي président مول العصابة هذه طيح وراسي يما العزيزه، غير تخدموا غير تخلصوا وانتم تضحكوا، parce que القانون يقول هكذايا. ما واش تولدوا تخرجوا في الزنقة ولا لا ما نخلصوش وكذا. إيه يقول لك يعطوا 500 دولار للناس اللي عندهم دراري، parce que هنا ما عندهمش دراري. هنا c'est pour l'éducation des enfants. ومن يجيبوا الدراهم هذوك؟ من يجيبوهم؟ من جيوبنا حنايا كاع كامل. حنا fiche de paie تاعي انا ينحوا لي تاع واسمو تاع المراة كي تكون enceinte ولا تزيد باش دي congé de maternité. عندك ولا ما عندكش دراري ولا même ولادك كبار تخلص الاخرين اللي يجوا، هذا يخدم على هذا. C'est une organisation هذه، وهاد l'organisation ما تقدرش ديرها tant que عندك دراهم برا en cash، عندك دراهم مزربعين برا ماهوش داخل les banques، tu contrôles pas ton cash، ماكش تكونترولي الكاش تاعك، ما تقدرش تخدم والله. وتجيبو شوف وتجيبو شكون تجيبو، le plus مخ تاع المخاخ يحكم الجزائر تبحر له. علاش؟ Parce que tu ne contrôles pas. وحنا على بالك paternalisme، ما عنده الشعب عطيلو، خلص له، معليش يا روح اللي يخلق ما يضيع، حسبونا الله ونعم الوكيل. Comment tu veux construire un pays comme ça؟ Tu pourras jamais construire un pays. Impossible. Impossible. مستحيل. مستحيل. Donc بركا ما تكذبوا على الغاشي. شنو نعطيكم واش عندهم هنا كانا باش تكونوا عندكم نظرة كما يقولوا. شوف يقول لك près de 900 000 Canadiens sans emploi n'auront pas le droit à l'aide, n'auront pas droit à l'aide fédérale. هاي ليك شوف مليون واحد ما عندوش droit هكذايا. على بالكم شحال كاين par exemple غير الكيباك؟ الكيباك كاين 8 millions d'habitants à peu près، قول كاين واحد 4 millions de travailleurs، واحد 4 ملايين، حسب 4 ملايين كاع يخلصوا هاد les impôts. Les impôts هاد العام fédéral، les fédéral واش راح يمد؟ هاد ال4 شهور هادو les 2000 دولار و les commerçants يعطي لهم وكذا، كاع شي هذا يسقام له 40 milliards de dollars. وعن بالك انت موراها ما تخلصهمش ولا تخلصهم وانت تضحك؟ واش بك؟ يزيدوا لك في السومات تاع les aliments، يزيدوا لك في les taxes d'habitation، يريكوبيريهم، غير ما تخافش، غير ما تخافش، يريكوبيري. شوف، يعطيك بيد يريكوبيري بيد. ديروها مليح في بالكم هذه. OK، donc près de 900 000 Canadiens tomberont dans les cracks et n'auront pas droit à la prestation canadienne d'urgence, PCU, ni à l'assurance emploi dans le contexte du Covid-19, même pas chômage. D'ailleurs, Premier ministre Justin Trudeau dit qu'il est bien au courant du fait que nombreuses personnes vulnérables ne se qualifieront pas pour ces programmes. Le Centre canadien de politique alternative calcule qu'un tiers des Canadiens sans emploi, 862 000, ne recevront aucune somme du gouvernement fédéral. شوف علاش تكذبوا كامل يدو؟ كاين اللي قعدوا يخدموا، ماشي كامل يحبسوا الخدمه، les services essentiels par exemple. بصح الدراهم ماهوش صدق علينا يا الخاوه، هادو دراهمنا. شنو نوريك واش قال لهم واحد député هدايا هنا في مونريال. Blaney critique certains effets pervers de la PCU, programme canadien d'urgence. قال لهم كاين فيه بزاف injustices. باش تعرفوا ما تهضروش في الريح. بوعلي بالحاج ما نلوموش، حمار هذاك ما يعرف والو، بوريكو على روحه. انا نلوم هادو اللي عايشين هنا ويهضروا هكذا، ما يعطيكش ال détail، ما يعطيكش ال détail. هاو يعطونا 2000 دولار قاعد في الدار، بصح ال détail ما يعطيهولكش. يقول لك le député fédéral de Bellechasse Les Lévis, Steven Blaney a envoyé une lettre mercredi au ministre des Finances du Canada, Bill Morneau, afin de dénoncer certains effets pervers de la prestation canadienne d'urgence et demander des correctifs à ce programme d'aide fédéral. Ok. Rappelons d'abord qu'avec le PCU et le programme هذا, le gouvernement fédéral donne 2000 dollars par mois pendant 3 mois aux travailleurs qui ont perdu leurs emplois en raison de la crise depuis le 15 mars. Toutefois, selon ce qu'a pu constater l'équipe de Steven Blaney, la mesure d'aide provoque des impacts négatifs sur l'économie régionale. L'économie du Québec a des effets négatifs. Selon le député fédéral, le PCU n'incite d'abord pas des travailleurs à poursuivre ou à reprendre à temps partiel leurs emplois, puisqu'ils obtiennent plus d'argent par mois avec le PCU qu'avec leur travail. En effet, qui affligerait notamment les restaurateurs, argue M. Blaney. Également, l'élu conservateur déplore qu'un travailleur à temps plein qui touche un salaire près du salaire minimum, c'est واحد يخدم temps plein يدي 13 salaire minimum، 13 و 10، 13 دولار و 10 cents de l'heure, vit une iniquité puisqu'un prestataire de PCU gagne plus que lui en restant à la maison. تسمى واحد اللي ما يخدمش يعطوا في الدار 2000 دولار، هذاك اللي كان يربح في ال restaurant اكثر من 2000 دولار تسمى يولي يدي كيما هذاك اللي ما يخدمش. تبعوا مليح. Aussi, Stephen Blaney estime qu'il est injuste que plusieurs des travailleurs mis à pied ayant droit à l'assurance emploi obtiennent moins d'argent par mois avec le PCU qu'avec la prestation. تسمى قال لك الناس اللي حاوزوهم من الخدمه، خرجوهم، حبسوهم من الخدمه parce que كورونا فيروس مثلا، لو كان يروح les impôts ب la fiche de paie ديالو يدي اكثر من 2000 دولار ب les prestations، parce que يعطوك حتى 80 دولار تاع ال salaire، 80% تاع ال salaire ديالك. لو كان تكون انت مثلا دي 4000، 4500 دولار في الشهر، normalement تدي اكثر من 2000 ب les prestations emploi ب chômage. بصح كي يدخلك، انت عندك droit chômage parce que غلقوا، كي يدخلك لل chômage ويعطي لك 2000 دولار برك تسمى حقرك qu'avec la prestation à laquelle ils auraient eu droit normalement avec l'assurance emploi. Tu vois, si un effort budgétaire additionnel est requis pour soutenir les familles et les entreprises, il faut s'assurer que les programmes sont équitables. Actuellement, le PCU crée beaucoup d'iniquités et d'injustices. Ça n'aide notamment pas les entreprises de la région qui peuvent toujours ouvrir leurs portes. Le ministre devrait s'assurer que le PCU ne crée pas de nouveaux impacts négatifs, soutient M. Blaney. تسمى قال كاين شركات ينجموا يحلوا، بصح تقول له اغلق. يا ناس، هذا هو الجهل، هذا هو الجهل، هذا هو الجهل اللي نهضروا عليه حنايا. عم بالك روح بري بلاد إيه، احنا تجي دير قانون يدخل لك الاخر الاسلام والاخر انا هذا المذهب مالكي، لا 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 المذهب هذا يقول هكذايا، لا لا جمعية علماء تقول هكذا، non الائمه قالوا هكذايا، mais ça va pas. Non، تدخل انت الغاشي هذا في القانون. Comment gérer une nation؟ هو ما يعرف pas يحسب 2 plus 2. هادي كاع c'est à voir، ماشي غير العصابة، إيه راهي toute une éducation sociale، toute une éducation économique. هذا غير les impôts برك. خلينا، عندك واجبات خو، عندك واجبات، ماشي غير القانون. الحرية الحرية الحرية، ايه الحرية، ومن بعد واش دير بالحرية هذه؟ تولي طرش برك، ما تقادر لا قانون ما والو. ما تقدروش تبنوا بلاد هكذايا. Oubliez ça، oubliez ça. باش نفهمكم، شوف نزيد نوريكم واش عندهم هنا في الكيباك. هنا يقول comprendre la fiscalité، que sont les taxes et impôts et à quoi servent-ils. هكذا علماش les impôts، علماش les taxes، باش تفهموا مليح مليح مليح. Lorsque l'on renseigne les gens au sujet de l'impôt et de la marche à suivre pour soumettre une déclaration de revenus, cela soulève fréquemment des questions élémentaires au sujet de la nature. تسمى كي يجي واحد الاخر كاع يسالوا، demander وكذا، وشنو هما les impôts، les types de taxes et d'impôts reçus au Canada، وشنو هما les taxes ou les impôts. Au Canada, les gouvernements fédéral, provinciaux et municipaux prélèvent des impôts sur les revenus de salaire et des taxes sur la consommation de biens et services, sur les biens immobiliers et sur les biens qui franchissent les frontières. تخرج les frontières تخلص la taxe municipale ديك تاع الدار تاع، كيما قلت لكم، les services scolaires، كلش تخلص على دار، تخلص على كلش. Alors يقول لك les impôts sur les salaires، les revenus، les salaires باش تخلص، les taxes sur la consommation de biens، كاع واش تشري تخلص عليه une taxe، et services و les services، sur les biens immobiliers، واش عندك ديور، واش عندك كذا، et sur les biens qui franchissent les frontières. Si vous occupez un emploi au Canada, on retient un impôt à la source sur vos revenus de salaire. Vous versez également une taxe de vente sur les articles ou les services que vous achetez. Alors, يديرك à la source، مليحة، يديرك à la source، تخلص les taxes تاعك وتزيد à la fin de l'année دير une déclaration. ينجم يزيد يقول لك تخلص، ولا ينجم يقول لك خلصت اكثر ما تسالي ما سالك، ولا يقول لك راك تسالي شويه نرد لك. بصح دير déclaration تاعك، ما يدير لك à la source. Pourboire، pourboire تخلص عليه. Un serveur في restaurant، salaire تاعو minimum ماشي كيما salaire minimum normal، bien bien طايح، parce que علاش؟ على بالهم باللي يدي tip، وهذاك ال tip هذاك يحاسبوه عليه، parce que le client خليه بالكارطه، تسمى يتماركا في الفاكتوره باللي هذا c'est un tip، ويطموا les tips بيناتهم ويقسموهم. ما تقدرش تهرب، تقدر تهرب لهم شويه هكذايا، تقدر تهرب لهم هكذا، بصح ال gros تخلصوا خويا العزيز. Tu vois, les taxes de vente s'ajoutent automatiquement à votre facture lorsque vous achetez quelque chose. Les حاجة taxe de vente تجيك. Et votre employeur déduit votre impôt directement de votre paye. À la fin de l'année, vous soumettez une déclaration de revenus à l'Agence de revenus du Canada pour vous assurer que vous avez payé le juste montant d'impôt. Si vous avez payé un montant insuffisant, vous devez de l'argent à l'ARC, l'Agence de revenus du Canada. Mais si vous avez versé trop d'impôts, vous recevrez un remboursement. هذا قانون، هذه c'est une stratégie باش تدخل دراهم الدوله les caisses. حنا تاكلين غير على البترول، كاع كيما رانا كاع. السكنه سربي باطل، دير دراري وطيش الزنقه خمسه سته، وبعد يقول لك علاش كندا. حنا عندهم زوج maximum تاعنا اللي كيلحقوا بالصقو برك، ولاو عايشين ب les chèques تاع ولادهم. يدير ربع خمس دراري ما يخدم ما والو، غير الشاك تاع ولادو يبني فيلا في الجزائر ويدي l'aide sociale ويدي الشيكان، ويقول لك علاش نخدم انا؟ عندي دراري نخلص عليهم. بعد كي يهربوا الدراري parce que ما رباهمش بالدراهم هذاك كيما لازم الحال، يولي يقول لك اه كندا ماشي مليحه، والله الدراري يهربوا لك. لا لا، انت ما ربيتهمش مليح، ماشي الدراري يهربوا لك. انا نشوفوهم، انا مجمع عايشين معنا هنايا. هذه الجزائر ماشي مليحه سيدي، معليش، وهنا كيف كيف. خاوتي بركاونا الخرطي هذايا، بركاونا بركاونا من الخرطي، بركاونا من الكذب هذايا. هنا في الكيباك، في la province تاع كيباك، عندهم la Caisse de dépôt et de placement du Québec. C'est une caisse de dépôt et de placement تاع الكيباك، تاع la province du Québec. Alors, la Caisse de dépôt et placement du Québec est un investisseur institutionnel gérant notamment le régime de rente du Québec et plusieurs autres régimes de retraite et d'assurance publique et parapublique du Québec. Elle a été créée par le gouvernement Jean Lesage le 15 juillet 65 par une loi du Parlement Québec. Il s'agit du Il s'agit du deuxième plus important fonds de pension au Canada, après le régime de pension du Canada. 31 décembre 2019, la Caisse de dépôt et de placement du Québec gère un actif de 340 milliards de dollars. مين جابوا الدراهم هادو؟ جابوهم انت كي تخدم تخلص la retraite تاعك. كاين les assurances، كاين la retraite، يطموا كاع الدراهم هادوما. يحطوهم dans une caisse وينفيستيو. Partout dans le monde ينفيستيو في الشركات، في ال business كذا، باش يعاودوا هذوك الدراهم يخدموهم، ما يقعدوش حابسين. صرا فيها خويا scandale واحد العام. خسروا فيها واقيلا واحد 400 milliards de dollars راحت في السما. La Caisse de dépôt ما نهضرش عليها parce que تجي طويله، باش نعطيكم برك كيفاش يخدموا هكذايا باش تعرفوا. داروها en 65 parce que علاش الناس تكوتيزي كاع les cotisations هادوك باش يقعدوا راقدين gelés. Par exemple انا في عمري 20 سنه راح نخلص une assurance تاع la retraite ديالي، كما يقولوا نخدم 40 سنه مثلا، في 40 سنه هذوك الدراهم يخلصهم، ما يقعدوش مجمدين، يطموهم وينفستيو بهم à l'extérieur. صراو فيها des corruptions، صراو فيها، c'est normal تصرا، بصح grosso modo يريوسيس بها، يبنوا بها les ponts، يبنوا بها كدا، يبنوا بها كدا. donc ما توهموش، ما راهيش سهله باش تبني بلاد ديال الخاوه. علاش نقول لكم انا كي تقولوا لي انت راك مع الدوله تحامي، نقول لك لا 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 non non non، انا كان ماذا بيا يتبدل، بصح قبل ما تبدل لازم نتفاهموا مليح واش رايحين نديرو، comment on va organiser la société، كيفاش رايحين نجيبو دراهم، كيفاش رايحين نطلعوا l'économie. C'est facile تقول نديرو l'énergie في الصحراء، نحفروا، نديرو الماء، نديرو كذا، نخدمو حنا، نبرودويزيو حنا كذا، إيه هذيك سهله بالهضره، très facile تهضر هكذايا، c'est très facile. Les programmes n'importe qui فوق ورقه يديرهولك. اعطيني الصح كيفاش راح تواسع، والصح ما ديروش بلا شعب. N'importe quel homme politique اللي يحب يدير حاجه في بلاد، لو كان ما عندوش الشعب discipliné ويمشي بلا discipline، والله ما تبني بلاد. تقعدوا يروحوا كاع طول حياتكم انتم، اللي يجي يروحوا كاع، اللي يجي يروحوا كاع، تروحوا انتم كاع، تروح لكم كاع البلاد. جهل incroyable. يا تهضر مع انت يعني les hôpitaux تاع العسكر يقول لك انت يعطيك 2000 دولار، شحال بعثوا لي هكذايا؟ تقول يا ودي تعاونوا بيناتكم، وقتها فيه الموتى، فيه المرضى، فيه كذا، بركه ما تسبوا في الدوله وتسبوا في الجيش وتسمعوا الكور وتسمعوا الليهود وتسمعوا les médias تاعهم وتجوا يحرضوا فيكم. ولا الناس ماذا بهم، كاين ناس ماذا بهم يموتوا الجزائريين باش يغلبوا هما، ما على بالوش بك عايش في l'étranger، نسى بلي تاكلوا كورونا فيروس هو كانا، وانتم اللي عايشين في البلاد يعمروا فيكم في قلبكم بهاد الحفايس هذوما. ماذا بهم نجي نقول لكم ردوا بالكم ولازم تعاونوا بيناتكم ولازم كذا، واحد يقول إيه انت يعطيك 2000 دولار، تجي تهضر له انت على فرونس 24 وكذا يقول لك انت يعطيك 2000 دولار، تقول له هذاك يا ودي انت يعطيك 2000 دولار، تقول له هذاك راهو كذب عليك ماهوش يقول لك في الصحه، والصح وراه نوري لك ب les preuves، انت يعطوك 2000 دولار، غير 2000 دولار 2000 دولار 2000 دولار. الشر والجوع والميزيريه داخل في راسكم. هاي القضيه وين راهي. وقت رانا كما يقول لك الناس l'humanité راهي تموت. Les plus grands hôpitaux du monde راهم défaillants، الامريكان، فرنسا، طليان، l'Espagne، défaillants défaillants، ما قدروش، صدم علينا غفله واحده. وخليك يا الجزائر تقولي علاش تبون هو دار سبيطارات، هاد ال gouvernement هو دار سبيطارات. On sait très bien بلي système santé تاعنا il est défaillant، on le sait، على بالنا به كاع، بصح دوك نخدمو بواش عندنا ونسيو ناميليوريوه، ماشي نضربو نضربو نضربو. Et non كيفاش عندك شويه قعدت لك تخدم بها كش ما تسلك انت تزيد تكسرو. هادو الناس اللي حابين الشر للجزائر، هاد الناس اللي راهم حابين يديروا الشر في الجزائر باش هو يقعد في الدراسه في باري يرمي فيها قرعه بيره هكذايا والدنيا مقلبه في الجزائر، يقول لك bien sûr نوض اليوم الشعب هادي يا خو، راك تشوف راهم يقتلوا في الشعب يا إيه لازم هادي عندهم الحق خو. بعد يروح يعيطوا l'OTAN، روحوا سلكونا، حنا ماشي عرب، حنا ماشي مسلمين، ما نمشيوش مع هادو، ما هادو شغلهم هادو، نعرفوا العقليه هادي. ولا هادوك الاسلاميين تاع لندن وكذا يكتبوا الكرامه، يكتبوا l'honneur، ها les droits de l'homme. C'est une tactique هادي، c'est stratégie. انا نقول لك ديرها la stratégie هذيك، y a pas problème، بصح انا هاد la stratégie نحاربها لك médiatiquement، نحاربها لك. انت دير استراتيجي وانا عندي استراتيجي، كي ما تقدرش la stratégie تاعي تولي تجبد une autre stratégie، السبان والطياح والشتم، انا هذيك ما ديرونجينيش. علاش؟ Parce que انا نافونسي. نعطي les informations, information, information, information. انت واش دير؟ تسب تسب. انا ما نهضرش لك كاع. La meilleure façon de te défendre, c'est d'attaquer. Très simple. تدخل من تخرج من هيك يا حسن سبان، حسب على روحك، ماشي problème. L'essentiel, le but، شكون اللي يلحق الهدف تاعو. حنا حابين نبنو بلاد تاع قانون، هاو القانون. نحبوا بلاد قانون، بلاد القانون، المساواة. مساواة باش؟ بلا دراهم. تسرق في الدراهم، تخبي تحت المطرح وتقول لي مساواة. بصر بيا ولا كاع كذابين هادو يا les jeunes، كاع راهم يكذبوا عليكم، حق ربي غير يكذبوا عليكم. La seule politique اللي عندهم, c'est يضربوا الدولة برك. ما عنده aucun programme, aucune organisation de société، والو. سهلة هكذاك، facile، اقعد وسب وكاع يبعثوا لك والله انت حر، انت البطل، وانت واش دير؟ والو، غير سب، غير سب سب. ام جابوهم، سرقوهم، داروا. سهلة politique، سهلة مهله. ما تكسرش راسك، هادو بعير ما يفهموش. اعطي لهم بك، نوضهم، حرشهم باش ينوضوا برك. هذا ما يفهمش. لا لا، انا نعطيك قيمه، نجي نعطيك les articles، نعطيك les vidéos، نوري لك، رد بالك، هكذا هكذا، نقول لك وشنو هما les impôts، وشنو لازم نديرو باش نبنو دوله، من نجيبو الدراهم باش نطلعو l'économie تاعنا، نعطيك les exemples تاع les grands États. هاي خدمة باش تعلم الشعب. ما تحبوش واحد يدير الخير ولا تحبوا غير يدير الشر. ما تغلبوش بالشر ديالكم. هم غلبوا في ليبيا وفي سوريا وفي مصر، غلبوا، غلبوا بزاف، غلبوا، ربحوا، هم غلبوا، ريبوا بلدانهم برك. هاو مات قدافي، درتو الديمقراطيه. هاي سوريا، l'OTAN معاكم، اليهود كاع معاهم، كاع كامل، غلبتوه. تقول جيب، bien sûr يجيب الروس. انت جايب l'OTAN وما يجيبش الروس؟ لو كان ما تجيبش l'OTAN ما يجيبلكش الروس. كان قعدوا غير السوريين بيناتهم، y a pas de problème. انت جايب الويغور وجايب l'OTAN وجايب اسرائيل وجايب تراكا وجايب كذا، ايوا يجيب لك الروس. كيما حنا تخلط نجيب الروس، هيا اعطي ربها للروس، هيا هيا حبيتو هكذايا، c'est tout، هذا ما كان. وتجيب la Chine place يقسمهم تما تيك ودير les bases، تهضر نكسر لك دروسك. وانت تحب les droits de l'homme، لا كنت تقتلوا في الفلسطينيين تتلح نبومبارديك، تدخل معك في guerre، c'est tout، هذا ما كان. هذه تخرتها ما عندها حتى مخرج. Alors غير حطوا من روحكم، حطوا من روحكم، والله ما تدوا البلاد، حق ربي يا السواده ما تدوها. يا اللي راكو تسبوا وراكو تديكوراجيو في الشعب في dans un moment كيما هذا تاع الموت وتاع المرض مونديال، وانتم راكم مازالكم تسبوا ومازالكم تحرشوا في الغاشي، اقسم بالله ما تدوها، ما تقدروش. روح جيب l'OTAN ولا روح جيب l'ONU ولا روح جيب droits de l'homme ديالك ولا روح جيب فرانسيس غيلاس ولا فرونس 25، روح جيب لي حبيت، جيب لي حبيت، y a pas de problème. Le monde راهو هكذا دوكا، le monde, c'est les alliances. هاو سوريا اخو، هيا ايران، هيا حزب الله، هيا الروس، هيا نضربوا. جيب انت شكون حبيت، غلبوا. ما يغلبش، واش بيه؟ عقيده، parce que كاين الخبثه وكاين ولاد البلاد. الخبيث هذاك اللي يروح يبكي l'étranger، غير يبكي وقاعد مور البحر مكسل ويحرض في الشعب باش يقتلو، يكسر la confiance بين الدولة والشعب، بين les médecins والشعب، بين les infirmiers والشعب. خاطر كي تقولوا السبيطار هكذا و les médecins هكذا وما يخدموش وما عندنا système santé، ما فهمنا، راك تسب les médecins مساكن لهم 24 sur 24، والفرملي décourager فيهم، راك décourager فيهم. وهذا واش يجيب؟ هذا يجيب الوباء يكثر والناس تموت، باش انت من بعد t'utiliser هذاك الدم وهذيك الموت باش تولي تقول الدولة فاشله، راهم قتلوا الغاشي، هم ما داواوهش. شيطان خو، بليس يا ابليس يا incroyable. والله ما تنجحوا، والله العظيم ما تدوا الجزائر، والله ما تدوا الجزائر، حق ربي ما تدوها، وحق ربي ما تدوها ولا تدو منها شبر. باش نوريها لكم. تهلاو في روحكم وردوا بالكم les jeunes. السلام عليكم.